اليوم ان شاء الله غادي نديرو التتمه ديال الفيديو الثالث، يعني نديرو الفيديو الثالث. تابعي الفيديوهات الاول والثاني اللي درنا بما يخص الباسيف. الباسيف اللي فيه باسيف توشكان باسيف، فيه فوركانكس باسيف، توشكان باسيف. في الفيديو اللي بقينا في البيرفكت. دونك عندنا بيرفكت هنا بما يخص البيرفكت. باش كنا فوركانكس باسيف كيمشي مع فيردن بوحدو هو اللي كيتغير. غادي نشوفوا الجمله الاكتيف وهي نفس الجمله اللي درنا عليها باش ناخذ عليها نفس بحال كقاعده، كناخذوها كقاعده كتبقى نفس الجمله من الاحسن. هي هاد das Essen gekocht. بيرفكت. كنعرفوا بان البيرفكت كيتكون من هيلفس فيرب فعل مساعد هابن ولا زين والبارتيسيب باسيف ديال gekocht. قاعده كتكون بالنسبه للباسيف، الجمله باش نبدوها باسيف. القاعده شنو كتقول؟ كتكون القاعده بان المفعول به هو داس اسم، غادي يرجع لنا فاعل يرجع سوجي، والفعل المصرف هاد gekocht هو الفعل المصرف. انا ما كيهمنيش فاش يكون مصرف، يكون في البريزنس، يكون في البريتيريتوم، يكون في البيرفكت، ما عندنا غرض. هو غادي يرجع الفعل المصرف، غادي يرجع بارتيسيب باسي، والفعل المصرف هنا هو كوخن، غادي يرجع بارتيسيب باسي، غادي يرجع كيكوخت. دونك هادو هما العمودين الرئيسيين كيفاش كنا في الاول اللي كيكونوا الجمله ديال الباسيف، وهو بان المفعول به هو داس اسم غادي يرجع سوجي، والفعل المصرف غادي يرجع بارتيسيب باسي باش كنوقفوا الجمله ديال الباسيف. بما ان عندنا فورغانكس باسيف، فإن الفعل فيردن هو اللي غادي يكون فين؟ غادي يكون في البيرفكت. وبما أن فيردن في البيرفكت، كنعرفوا بأن فيردن البيرفكت كيتكون من جوج ديال الأشياء، من الهيلبس فيرب من الفعل المساعد والبارتيسيب باسيف. عندنا البارتيسيب باسي ديال فعل كوخن اللي غنديرو في البيرفكت هو كيكوخت، ها هو البارتيسيب باسي ديالو كيكوخت. فيردن سمحوا لي. بما ان فيردن اولا كيكون معاه الفعل المساعد وهو زاين، كيمشي مع زاين، عقلوا عليها كيمشي مع زاين. دونك البارتيسيب باسي ديال فيردن هي كيفوردن. البارتيسيب باسي ديال فيردن هي كيفوردن، وغادي كيمشي مع زاين، هو كيمشي مع زاين. غادي نديروها، غادي كيمشي مع زاين. دونك غادي تكون عندي، دونك غادي نجي القاعده، غادي تكون عندي داس اسن ها هو في الراه، وهاد فيردن في البيرفكت هي ايست وغيفوردن خص تجيني في الاخير، لان البارتيسيب باسي ديما كيبقى في الاخير، هو لان ملي كيكون عندي كندير في الاخير ونديرو عندي بارتيسيب باسي. والجمله شنو غادي ترجع لي؟ غادي ترجع لي داس اسن. ها هي كيكوخت. عندي العمودين الرئيسيين وهو هاد لو سيجي. عندي العمودين الرئيسيين. دونك عندي هو عندي هنا داس اسم غادي يرجع لنا هنا فاعل سوجي، والفعل المصرف هذا وهذا غادي يرجع لنا بارتيسيب باسي، غادي يرجع لنا بارتيسيب باسي هو كوخن هنايا. شنو غادي تبقى لي؟ غادي تبقى لي فعل فيردن. هذا الفعل فيردن غادي نصرفوه في البيرفكت، هو ايست جيفوردن. دونك قلنا هو ايست جيفوردن. هنا هو ايست جيفوردن. دونك هو ايست جيفوردن. هو ايست جيفوردن. دونك هذا هنايا غتجي هكذا، داس اسن ist gekocht geworden. لكن هنايا لاحظنا بان عندنا جوج ديال البارتيسيب باسي، جوج ديال البارتيسيب باسي. الجمله في الالمانيه كنقول بان اي جمله في الالمانيه فانها كتكون على الاقل فاعل وفعل، فعل والتتمه. لكن ما عمرنا غادي نجبروا جوج ديال الفاعل. ما يمكنش تكون في الجمله جوج ديال الفاعل، ما يمكنش يكونوا عندنا جوج في الجمله جوج ديال الافعال مصرفين، ما يمكنش. كنصرفوا غير واحد والاخر كيبقى في الانفينيتيف. تجي تقول لي ها هي هابن هنا مصرفه وهذا بارتي، هذا راه غير فعل واحد، هذا بيرفكت كيتكون فعل ميرس، هذا فعل واحد غير كوخن هو اللي مصرف، ما كيمصرفش مع شي واحد اخر. هذا هابن هنا غير فعل مساعد، ماشي فعل مستقل بنفسه. يكون مستقل غادي يكون مصرف بوحده. دونك باش ما نوقعوش في مشاكل، دونك عندنا فعل واحد اللي كيكون مصرف، وكيكون عندنا داتيف واحد مفعول لاجل واحد، ما يمكنش يكون عندنا جوج، ويكون عندنا اكوزاتيف واحد، ما يمكنش يكون عندنا جوج، والبارتيسيب باسي. دونك من فعل واحد اللي مصرف غادي يكون عندنا بارتيسيب باسي واحد اللي خصو يكون عندنا، ما يمكنش يكون عندنا جوج.
ولهذا باش ما يسقطوش في هذه المشكله هذه، فانها جاو وقال لك هاد كيبوردن غادي نحيدوا لها هاد كي لهنايا. غادي تجي تقول لي علاش ما حيدناهاش كي كورت؟ لان هادو هما اللي يعني اللي واقفه عليهم الرجلين اللي كيوقف عليهم الباسيف، وهو هاد الاكوزاتيف اللي يرجع سوجي والفعل المصرف. هادو هما الرجلين. كون نحيدوا الوحده ما غادي حتى تسقط لنا الجمله، ما غاديش تبقى. دوك الحاجه اللي نقدروا نغيروا فيها وما يوقعناش فيها مشكله وهو هذا الفعل المصرف، لان هذا اصلا كيتغير من وقت لوقت. هنا جينا في بيرفكت كيكون بريتيريتوم كيكون كيتغير، اللي كيتغير بوحدو اللي كيتغير في الجمله ديالي هو هذا الفعل هذا بوحدو، هو فيردن بوحدو، اما الشيء الاخر ما كيتغيرش. دونك جاو وقال لك باش ما يوقعوش في هذا المشكل يكون عندنا جوج ديال البارتيسيباسي غادي نحيدوا هاد كي، غير هاد كي هذه اللي هنايا هيا حيدناها. دونك شنو ولات عندنا؟ ولات لنا داس اسن است كيكوخت فوردن. كيجي بزاف كيسالوا اسئله كيقول لك شنو الفرق ما بين فيردن وما بين فوردن وما بين فيردن وما بين فوردن. هاد فوردن راه ما كايناش اصلا، ما كايناش اصلا. هاد فوردن اصلا هي كي فوردن، وكتجبرها غير في الباسيف، ما يمكنش تجبرها في شي جمله اخرى. غادي تجبرها غير في الباسيف ديال بيرفكت وفي الباسيف ديال بليس كوم بيرفكت، هي اللي غادي يكون فيها. لكن غادي يجي واحد يقول لك لا، هاد القاعده ما كايناش، لان ملي غادي نديروا توشتان باسيف غادي يكون عندنا جوج ديال البارتيسيباسي. هذيك هي الحاله الخاصه، حاله خاصه هو كيكون مع زين الوحيد اللي بوحدو يقدر نخليو. غادي نشوفوا ان شاء الله هذه الحاله الوحيده الخاصه. وبما ان الجرامير او النحو في اللغات جميعا كيقول لك ديما كاين الحالات الخاصه، دي اوسنامن اين اوسنام، دي اوسنامن، ديما الحالات الخاصه. ما كايناش 100% في الجرامير، ما كايناش. وهذه حاله خاصه في هذا الامر هذا. لكن انا عرفت منين جاتني فوردن الاصليه هي فوردن، باش ما نبقاش نسول على فوردن. نقدر نسول شنو هي فيردن، نسول شنو هي فوردن، فوردو شنو هي فوردو، هي في بريتيريتوم ديال فيردن. وشنو هي فوردو بجوج ديال النقاط، وهو الكونيونكتيف تصباي ديال فيردن. صافي حدني هنا هاد فوردن ما نبقاش نسول عليها، لان فوردن كتكون غير هي كي فورد الاصل ديالها، فوردن كتكون غير في الباسيف وفي جوج الحالات. غادي تكون عندنا في البيرفكت وغادي تكون عندنا بليس كوم بيرفكت. احنا غادي نشوفوها. غادي نمروا ان شاء الله دابا للحاله الثانيه وهي البليس كوم بيرفكت. دونك عندنا البليس كوم بيرفكت هو نفس المساله. هو غادي نديرو شنو هو اللي عندك حتى هو كيتكون من جوج، هو الماضي ديال الماضي. بليس كوم بيرفكت هو الماضي ديال الماضي. كنكون انا كنعاود لكم شي قصه في الماضي بحال الصيف اللي فات كنعاود لكم عليه، لكن بغيت نعاود لكم على الصيف اللي قبل منه في نفس المعنى. كنعاود وجاتني واحد الجمله داخله في هذا السياق ديال الماضي اللي كنعاود لكم عليه. هو اللي غادي نهضر بالبيرفكت ولا نهضر بالبريتيريتوم. الاكثريه ملي كنهضر بالبيرفكت، والكتابه كتكون الاكثريه بالبريتيريتوم، كتكون في غير الكتابه. دونك غادي نهضر على الصيف اللي فات، ونزيد نهضر على الصيف اللي قبل منه. جاتني كلام في الصيف اللي فات. دونك هنا غادي نستعمل بليس كوم بيرفكت الماضي ديال الماضي، وكتغير فيه غير هاد هابن. كترجع لنا في البريتيريتوم كتولي هات، هي هات كيكورت. دونك دابا هنايا ملي غنجيو غادي نردو في الباسيف. كاين القاعده اللي قلنا وهي ان هذا اسم داس اسم غادي يولي سوجي، والفعل المصرف هو هاتو كيكورت، هي غادي تولي لنا كيكورت بارتيسيباسي. وغادي تبقى لنا هاد فيردن غادي نديروها فيردن، غادي نصرفوها في بلوس كوان بيرفكت. وفيردن في البلوس كوان بيرفكت هو غادي يكون متكوننا من جوج ديال الحوايج، من جوج ديال الفعل المساعد والبارتيسيباسي. دونك البارتيسيباسي ديال فيردن غادي يكون كيفوردن، والفعل المساعد هو غادي يكون زاين، لكن غادي نديرو زاين غادي يكون في بريتيريتوم. علاش؟ لان هو اللي كيكوننا الفعل المساعد كنصرفوه في البريتيريتوم، والبارتيسيباسي كيكون عندنا باش غادي يعطينا البلوس كوان بيرفكت. دونك القاعده كتقول ها هي عندنا داس اسم غادي يرجع لنا سوجي، والبارتيسيباسي ديال الفعل المصرف كوخن هو كيكوخت، وغادي ترجع لنا فيردن غادي تكون في البليس كوم بيرفكت. دونك حنا البليس كوم بيرفكت خصنا نعرفوا نصرفوا فيه الافعال. هي داس اسم عطينا فار كيكوخت، فار كيكوخت كيفوردن. هذه هي هكا خصني نكتبها، فار كيكوخت كيفوردن. لكن هنا عجبر المساله ديال جوج ديال لي بارتيسيباسي. هذا ما نقدرش ندير البارتيسيباسي ديال الفعل المصرف في جمله اكتيف، ما نقدرش نحيدو، لان هو رجل من جوج ديال الارجل اللي كتهز الباسيف، ما نقدرش نحيدو. الى حيدت داكي غادي تهرس لي رجلو، ما غاديش الجمله غادي تضيع. لكن غادي ندير اللي غادي نجي كيفوردن كيف قلت لكم في الاول. غادي نجي نحيد هاد كي وغادي تولي لنا فوردن. دونك هي داس اسم فار كيكوخت فوردن.
نفس المساله ديال دابا غادي ندوزو فوتور اينس. دونك فوتور اينس غادي نديرو الجمله فوتور اي فير داس اسن كوخن. الفوتور اينس كيتكون من جوج ديال الاشياء. الفعل الا بغيت ندير كوخن فعل مصرف عنده واحد فعل مساعد. هنا فيردن جا فعل مساعد. فيردن جا فعل مساعد. فيردن فوقاش كيكون فعل مساعد في الفوتور اينس وفي الفوتور صغير طبعا. وغادي يكون عندي وكيكون عندي فعل مساعد في الباسيف. في جميع الباسيف غير في الفورغانكس باسيف كيكون فعل مساعد. في الفورغانكس باسيف كيكون فعل مساعد. حنا شفناه الدرس ديالنا كان خاص بهذا الامر هذا. دونك قلنا فير. دونك شنو غادي نديرو؟ وبالنسبه للفيتور راكم عارفين كنصرفوا الفعل فيردن في الحاضر كفعل مساعد، والفعل اللي مقصود اللي هو مصرف هو كوخن كيبقى في الانفينيتيف. هذا هو الهدف ديالو. دونك هنايا باش غادي نجيو نديرو الباسيف غادي نديرو داس اسن. داس اسن هو المفعول به غادي يرجع سوجي، والفعل المصرف شنو هو؟ فيرت كي كوخت هو فعل كوخن في الفيتور. دونك غادي يولي لنا بارتيسيب باسي. دونك قلنا كي كوخت غادي يرجع كي كوخت. وشنو هو الفعل اللي غادي نصرفوه في الفيتور؟ هو فيردن. وفيردن في الفيتور ملي كنجي ندير فيردن في الفيتور دونك هو غادي نستعملوا الفعل المساعد ديال الفيتور ديما كيعطيني فيردن. دونك فيردن غادي نديرو ايش فيردن وخصني فيردن تبقى في الانفينيتي. ايش فيردن صافي. هذا هو. دونك هو اللي غندير. دونك هنايا غادي تجيني هي داس اسن. هو عندي البارتيسيب باسي غتجيني داس اسن هنايا، والفعل المصرف كيكوخت غادي يرجع هو كيكوخت، وفيردن غادي نديرو في الفيتور. دونك هي داس اسن عندي هي غادي ترجع لي هنا. هادو الرجلين الساقين اللي كيتهز به الباسيف هو باقيين كاع ما تغيروش من الاول حتى الاخير كاع ما تغيروش. دونك داس اسن وعندي فعل كوخن ولات ناكي كوخت. دونك فيردن غادي نديرو في الفيتور، وفيردن هي فيردن ما عنديش حتى شي مشكل هنايا. دونك هاد فيرت تابعه لهادي داس اسن، لان هاد داس اسن هي اللي دارت لي هنا فيرت. داس اسن هي اللي فيرت لان دريتو بيرسون زانغولار. دونك غادي نديرو فيرت دي كورت. دونك كنتمنى بان هادشي يكون واضح ان شاء الله، ومازال غادي نزيدو فيديو اخر ان شاء الله بما يخص الباسيف وهو التوشلاند الباسيف، وان شاء الله غادي يكون فيه غادي يكون الفيديو الرابع ان شاء الله. يا الله تبقوا على خير ان شاء الله الى فيديو المقبل ان شاء الله.